والتحديث الجديد يا أصدقائي نزل. هنا يا أصدقائي كي دخلت شفت هذه الواجهة بزاف عجبتني. هيا نشوفوا التحديثات الجديدة. ويا أصدقائي نزل متجر الحلوى، وتانيك كاين بزاف صوالح ما على باليش هذوك شاه، بصح راني نشوف عيادة تاع أسنان وعيادة تاع طب الحيوانات. هيا نشوفوا متجر الحلويات كي داير. يا أصدقائي كي دخلت المتجر بزاف بزاف شباب. شوفوا هنايا الطاولة كيفاش جاية، جاي بزاف شابه. شوفوا هنايا كاين شخصيات جديدة كيما هذه البنت وهذه ثاني البنت صغيرة. هنايا شا هذه؟ هذه تنفخ البالونات اعتقد، ما على باليش دير. وهنايا كاين طاولة جاية بزاف شابه بزاف cute. هنايا عندنا هنايا باب دايرين فيه هكا حلويات. وهنايا عندنا واو، هنا عندنا تاع الحلويات، خرجنا هكا الحلوى. وهو يا اصدقائي شفتوا حالي تصير بلا ما نعبر غير ندرك. خرجنا هذه poupée و coins كسبنا منه. شحال كسبنا coins؟ كسبنا 4 coins. دروك نروحو منها غادي نتلاقاو هنا كوكيز، وهذا هنايا كوكيز بانواع مختلفة. هذه شيكولا. وهنايا كاين بطاقة، هذا سر. okay دوك نرجعوا له من بعد. شوفوا هنايا كاين la caisse، la caisse بزاف عجبتني. شوفوا هنايا هذه البنوته ثاني عجبتني بزاف. هنايا كاين شغل كي الحلوة صغيرة، نقدروا نديروها زينة لل cupcake ولا. هنا عندنا سله بزاف شابه. شوفوا هنايا سله مهملات بزاف شابه. شوفوا شو اكتشفت. oh my god، المتجر راه محطوط. نقدر نستعملو كل شيء. wow، متوقعتش هذا التحديث يكون كيما هكا، لم اتوقعه ابدا. الاشياء اللي غادي ينزلوهم الخطرة الجاية غادي يكونوا بزاف شابين. وهنايا عندنا هكا كي الحلوى. wow wow، شوفوا لي ديك النافوره تاع الشيكولا بزاف شابه. يا كي تقربوها منها هكا تتعمر بالشيكولا. wow شوف بزاف هاك راك جيعان. وهنايا او ما هذا؟ wow فيها هكاك شغل كي الحبيبات تاع حلوة، ما باليش على دارهم كبار كيما هكا زعما على جال الزينة ولا مش عارف. ها قطار. وعندنا هنايا تانيك wow، عندنا تانيك هنايا تاع الماكلة. wow وهنا عندنا تانيك جاي كي الكيس هكا باين تاع سر. هنا عندنا مراية بزاف cute بزاف شابه. هنا عندنا les chips، شوفوا الشكل تاعها. لا maïs، هذا ماشي شيبس، تاع شيبس. وهنايا كاين chocolat. wow بزاف تحديث شباب. هذا شاه ياكلوها كيما هاك، بزاف عجبني التحديث. الآن يا أصدقائي نروحوا لحل أسرار هذا المتجر. أولا نروحوا لهذا المتجر، نلقاو هادو السرابيت، غادي نجيبو وحدة ونعاودو نولو وين كنا. في المراية اللي بزاف شابة غادي نتلاقاوها شوية هكا مسخة كيما راكم تشوفوا، ونمسحوها بهذا. وغادي نتلاقاو هنايا ال coins. وحلينا تاني سر لاني حليت بالغلطة السر الاول. دروك نحلو نشوفو شحال عطاونا من coins، 4 coins. دروك نروحو للسر الثاني. okay يا اصدقائي، هنا اكتشفت حاجة، تلاقيت هنايا هكا ليموجيات، وقيلا هادو حلوة على حسب شوفه. حلوة. كنت حسيتهم بالونات ولا اللي تشبهوا البالونات، بصح جاية فيها هي حلوة، يصراوها فيها بزاف ايموجيات شابين. okay يا اصدقائي، غادي تتركوا على ليموجي وغادي تخرجوا هذا الارنب وغادي تعطوه لهذه البنت باش يتحنى السر الثاني. okay هنايا نعطوها وغادي تقولنا okay، وغادي نحلو السر الثاني. وهنا يعطونا coins، وشحال coins؟ عطاونا 3 coins. هيا بينا نروحو للسر الثالث. okay بعد ما تكملوا راح تجيبوا الشكل هذا تاع الدبدوب اللي راه في يدي والشكل تاع هذا القلب، غادي ترفدوهم في يدكم وتروحوا لهذه البلاصة. نروحوا هنايا كاع في اخر المحل، غادي نتلاقاو هذا الراجل، غادي نعطوه الشكل تاع القلب وغادي يقولنا okay، وغادي نحلو السر الرابع. عطاونا من السر الرابع 3 coins. غادي نروحوا تانيك منا، غادي نتلاقاو هذا الولد اللي كان جيعان، غادي نعطوه هذا وغادي يقولنا okay، وغادي نحلو السر الخامس. وهادو ال coins شحال كسبنا منهم؟ كسبنا منهم 3 coins. نروحو للسر اللي بعده. دروك غادي نروحو من هذه الجهة، تتفكروا هذيك الورقة اللي تلاقيناها في اول فيديو. okay هنايا حليت السر بالغلطه، بغيت نخرج الكارطه بصح ما بغاش تخرج لي، بصح حليت السر بالغلطه، عاودت قعدت غير ندرك حتى السر السادس. okay هنا يا اصدقائي تخبت لي الورقة وما بغاش تخرج، بصح السر راهو في راسي كما كنتم تشوفوا. عاودت وليت للفيديو اللي درته قبل وشفت الورقة اش كان فيها، ودروك غادي نحلو السر مع بعض. ودروك نروحو من هذه الجهة وغادي نتلاقاو هذا ال box، غادي نرفدوه. الصندوق نروحو هنايا، غادي نلقاو هذه المصاصه فيها تخرجنا هكا شغل كي الوراقي. ايا غادي نجبدو هذا الطبق وغادي نخرجوا منها هذه الحلوة وغادي نحطوها في الكيس، وهكا ولتنا في الكيس. بزاف شابه هذه l'astuce. وغادي نروحو هنايا نعاودو نجبدو كيس، نعاودو نجبدو النوع الاخر من الحلوة. هنايا هذه نحطوها في الاخر، وهكا خرج لنا كيس اخر. وهكا عندنا واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، الربعة تاع الأكياس. غادي نحطوهم في الصندوق وغادي نروحو نعطو هادو الأكياس الشخصيات اللي كانوا مكتوبين في الورقة. غادي نروحو لمكتب البريد، نروحو برا وغادي نعطو هذا الراجل كيس حلوى. غادي نعطوه هذا الكيس وغادي يقولنا OK. وهكا حلينا السر السابع وكسبنا منه 4 coins. نروحو لبنك، نعطو لهذه الشخصية كيس الحلوى الأزرق وغادي يقولنا OK. وهكا حلينا السر الثامن وكسبنا منه 4 coins. نروحو للمحكمة، نجيبو هذه البنت وغادي نعطوها هذا الكيس وغادي تقولنا OK. وهكا حلينا السر التاسع وكسبنا منه 4 coins. نروحو دروك الشركة، نتلاقاو هذه البنت غادي نعطوها اخر كيس اخر كيس وغادي تعطينا ال coins. وحلينا السر العاشر غادي تعطينا 4 coins. ودروك غادي نعاودو نولو للماشينه وغادي نقعدو غير ندركو فيها باش يجينا السر. وهنايا حلينا السر 11 وكسبنا 4 coins. نعاودو نقعدو غير ندركو، غادي ندركو بزاف هذه الخطرة وغادي يخرج لنا السر 12 ونكسبو منه 4 coins. نزيدو نقعدو غير ندركو. هنايا كسبنا السر 13 ومبروك علينا، كسبنا ال box السري وكسبنا تانيك box ال coins. نبداو ب box ال coins، غادي نتلاقاو 5 coins، وفي ال box السري غادي نتلاقاو 10 coins. وعطاونا الجائزة الأخيرة، وانا راني فرحانة بزاف اللي كملنا هادو الأسرار وكسبنا هذا الكأس الجميل. يا أصدقائي كملنا حلقة تاع اليوم، وإذا عجبتكم ما تنساوش ضغط ال like والاشتراك وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كامل الفيديوهات اللي نحطهم. و bye.